Alors, salam alaikum. On va commencer le live, Inch'Allah, bi'idhnillah. Mais je vais juste checker est-ce que كاين صوت ou pas. Et بين ما يبداو الناس في la connexion. Donc, est-ce que vous pouvez juste me dire, est-ce que vous m'entendez correctement? Super, merci beaucoup. Donc, merci. Alors, on va juste attendre un petit peu le temps que j'ai plus de vues. Et هذيك الساعة نتوكلوا على بركة الله. Très bien, donc je pense qu'on va commencer. Alors, salam alaikum, marhaba biya عندكم, marhaba bikum maintenant. Et j'espère que le live يكون خفيف ظريف على قلوبكم ou que je vais répondre à vos questions. Donc je نقدم نفسي أنا دكتور عفاف بنيتو أخصائية في طب الأطفال والجهاز العصبي للطفل. واليوم اختاريت انني نهضر على واحد الموضوع اللي تيخص واحد الفئه ديال الاطفال اللي عندهم الخصوصيات ديالهم سورتو في ظل هاد الفتره اللي هي مليئه بالتحديات في فتره دونك لا بانديمي ديال الكورونا فيروس. هاد الفئه هذه ديال الاطفال هما الاطفال اللي مصابين بالاعاقه الجسديه، تنخص بالذكر سورتو الاطفال اللي عندهم لانفيرميتي موتريس سيريبرال او لي زي ام سي اي الاطفال مرضى الصرع. مي قبل ما غادي نبدا غادي نبغي نشكر الجمعيه دونك ديال لا ام بسي دونك لاسوسياسيون ماروكان دو بسيكولوجي اي دي ميتي اسوسيي على المبادره الطيبه وعلى لا كاليتي دو طرافاي ديالها. Et pour الناس اللي مازال ما شافوش لي لايف اللي كاينين sur la page officielle de l'AMC, je les invite à les voir لأنهم ils sont d'une qualité exceptionnelle. Alors, نبداو أولا نهضروا على مرضى الصرع. Alors مرضى الصرع أو الصرع كمرض هو c'est la première maladie neurologique عند الطفل. أول مرض عند الطفل عصبي عند الطفل وهو ناتج على مشكل ديال الشحنات الزائده في الدماغ عند الطفل. في اغلبيه الاحيان خلافا على الشخص البالغ الصرع عند الطفل تيكون وظيفي فونكسيونيل، بمعنى انه في اغلبيه الاحيان ما تيرافقوش لاج ادولت، ما تيرافقوش ملي تيكبر. دونك سكي في كو غالبا الدواء تنقدو نحبسوه في واحد الوقت من التطور ديال الطفل. غير انما التحدي اللي كاين عند الصرع عند الطفل هو انه تيجي على واحد الدماغ اللي هو في طور التكون. يلاه لي ريزو دونك انترنورونو، يلاه ديك لا سيليكسيون ديال الاختيار، لي سيليكسيون ديال لي ريزو نورونو وداك يعني لا كونيكسيون انترسينابتيك ما بين الخلايا ديال الدماغ تدار. اي دونك سكي في كو مي تيجي عندنا واحد الحدث اللي تيقدر ياثر لنا على التطور ديال الدماغ ديال الطفل
هنا فين تيكون التحدي، وهنا فين تتكون ضروره اننا نتحكموا في مرض الصرع عند الطفل. دونك كيف ما قلنا فهو في اغلبيه الاحيان تيكون وظيفي، دونك ما تاثرناش على الذكاء ديال الطفل هذا اذا كان بيان كونترولي واذا دخلنا في الوقت المناسب. كاينين حالات ديال الصرع اللي تيكونوا اكثر تعقيدا، وهذوك بيان سور خصنا ولا بدا اون بريز ان شارج اللي تتكون بلو لورد، وغالبا تتاخذ الوقت وغالبا تدوز مع الطفل الى يعني مرحله البلوغ. الوغ علاش بغيت نهضر على مرضى الصرع في هذه المرحله هذه؟ لانه كاين بزاف ديال الاباء اللي تيقدروا يطرحوا التساؤلات على هاد الوليدات هادو، كيفاش نتعاملوا معهم، واش هاد الوليدات هادو اللي عندهم مرض الصرع يمكن لهم يتصابوا بلي فورم سيفير ديال مرض الكورونا فيروس. الوغ كيف ما حنا تنعرفوا ان مرض الصرع هو واحد ماشي مرض الصرع، الكورونا فيروس هو واحد المرض اللي سان فيروس مستجد، دونك ما تنعرفوش التعامل ديالو مع المناعه ديال الانسان. دايوغ الانسان يعني المناعه ديال الانسان عمرها ما كانت اون كونتاكت مع هاد لو فيروس بالضبط. دونك لو سارس كوف 2 كانت اون كونتاكت مع بلوزيور تيب دو فيروس دو كورونا فيروس. دايوغ بارمي لي بيست لانه في الاول كنا لاحظنا فاش بدات لا بانديمي ديال كورونا فيروس، لاحظنا بانه الاطفال il développerait واحد لا فورم دو ريزيستانس. Et donc parmi les pistes اللي بغاو يشرحوا هاد لا ريزيستانس on va dire او لا لو فيت كو هاد لونفون حامل الفيروس ولكن ما تيبانوش عليه الاعراض، فلانه كان اون كونتاكت مع سورتو في لي كريش لي زونفون اللي في لا كريش مع دوطخ فورم ديال لي كورونا فيروس اللي تيعطيو سوفون ان روم اللي هو بانال. دونك سكي في كو ليمونيتي elle est un petit peu rodée. Bon, ça c'est une hypothèse اللي هي bien sûr elle est mise en doute actuellement, mais voilà. Donc ce qui fait que التساؤل اللي تنبغيو نطرحوا واش هاد الاطفال هادو اللي عمرهم ما كانوا اون كونتاكت مع هاد لو تيب دو كورونا فيروس واللي عندهم اون بلوس مرض الصرع، اسكو المناعه ديالهم قليله اي دونك دوكو لا فورم ديال الا لا قدر الله تقاسوا بهاد لو فيروس هذا غادي يعطيوني اون فورم اللي هي سيفير. واش الادويه اللي تنعطيوها لهم تنقصوا لهم من المناعه ديالهم، واش خصني نتعامل مع الطفل اللي عنده مرض الصرع بطريقه مغايره سورتو في اطار هاد الظرفيه هذه. الوغ بيسكو ما عندناش اسي دو ريكول على التعامل ديال المناعه مع هاد لو كورونا فيروس، بزاف ديال لي زورغانيزم ديال اللي تعتنيو جوستومون بليبيليبسي خرجوا دي ريكومونداسيون منهم bien sûr l'Organisation mondiale de la santé, donc l'OMS, la page principale ديالها خرجت des recommandations اللي هما نظريين et des recommandations de bonne pratique اللي اولا تتحط لنا مرضى الصرع في اطار اللي هو ماشي ديال فقد المناعه او لا نقص المناعه. يعني لو فات بانه الطفل ديالك يكون عنده هذه اولا، الا في بعض الحالات اللي هما تيقدروا يكونوا يعني حاله اللي هي معقده ديال مثلا لي زونفون اللي عندهم ان هانديكاب سيفير، اللي عندهم اعاقه اللي هي عميقه، اللي عندهم مرض اللي من بين التعبيرات او التعابير ديالو كاين مرض الصرع. مثلا تندخلوا مثلا في اطار ديال اون انسيفالوباتي ابيليبتيك، مثلا في حاله ديال مرض استقلاب وراثي او لا واحد لا مالفورماسيون يعني تشوه او نيفو ديال الدماغ. لا باغ كونطخ تتكون شويه يعني الحاله ديال الطفل تتكون اكثر تعقيدا، سورتو الا كانوا الادويه كثار وحنا غادي نهضروا عليهم من بعد. دونك كصرع ملي تيكون وظيفي عند الطفل ما تيعطيناش نقص في المناعه، اي دونك هذا الطفل هذا تيكون عليه تجري عليه ما تجري على الاطفال اللي ما عندهمش مرض ديال الصرع. مع تحفظ هو بانه الاباء اللي عندهم اطفال اللي عندهم مرض الصرع تيكونوا عارفين بانه ملي تطلع لهم السخانه
واخا مرض الصرع تيكون يعني بيان اكيليبري لي كريز يعني متحكم فيهم فتزادوا لنا لو نومبر دو كريز. alors puisque l'atteinte بالكورونافيروس عند الاطفال كيف عند البالغين راه نفس الشكل، تيقد يعطينا حراره اللي هي طالعه، تعطينا يعني اون تو سيش كحاليه ناشفه، تقد يعطينا مشاكل يعني في التنفس، صعوبه في التنفس في مغلب الاحيان، في اغلب الاحيان، ولكن تعطينا ايضا مشاكل، يقد يعطينا اعراض اللي هما ديجستيف يعني يا اما قيء او يا اما دي دولور ابدومينال او يعني اسهال. فهاد الحراره هذه تقد تزيدنا من الاعراض ديال لي كريز ديال النوبات ديال الصرع اللي تيكونوا، وبالتالي تساهمنا في انه هذا الصرع هذا اللي قبل اللي تي بيان كونترولي ما تيبقاش بيان كونترولي مع يعني لانفيكسيون بالكورونا فيروس. كاين الحاله الثانيه اللي فين تقدروا يكونوا الاطفال اللي عندهم مرض الصرع عندهم نوع من انواع يعني ضعف المناعه، هو ملي تيكون عندهم بعض الادويه اللي تتادي لنا لضعف المناعه، اللي هما مثلا تنخص بالذكر الاطفال بحال دابا لي زونفون اللي عندهم لا مالادي دو ويست اللي تيديروا دي سبازم انفانتيل، واللي مثلا حنا عاطينهم لي كورتيكويد. الوغ لي كورتيكويد معروفين تنقصوا لنا من المناعه، فهادوك الاطفال تيجري عليهم نفس التحذيرات اللي تيداروا على الاطفال اللي عندهم نقص في المناعه او اللي عندهم دي مالادي يعني كرونيك بحال لو ديابيت او لا بحال مشاكل في التنفس اللي هما مزمنه او لا مشاكل في الكلى او لا مشاكل في الكبد اللي هما مزمنه. مي من غير هذا الشيء هاد الاطفال هادو اللي عندهم الصرع يعني بدون اعاقه واحده اخرى او لا بدون ادويه اللي تنقصونا من المناعه، فهاد الاطفال هادو تيجري عليهم ما تيجري على الاطفال اللي عندهم مناعه عاديه. الوغ التساؤلات اللي يقدروا يتسالوا لي بارون اوسي هو بانه هاد الدواء ديال الصرع واش ينقص لي من المناعه. الوغ ما كاينينش دلائل كافيه باش نخليو باش نقدروا نقولوا بانه الدواء ديال الصرع تنقص لي من المناعه ديال الطفل. سي فري كو في لي بروسبكتوس ديال الادويه ديال الصرع تلقاو بانه عندنا اون اتانت هيماتولوجيك، ولكن هما من الاعراض اللي هما نادره وقليل قليل قليل فاش تكون ديك الحده انها تجعل الطفل عنده نقص في المناعه. الوغ هذا غروسو مودو لي لين اون فادير شي شويه اللي هما غروسيير على الشق الاول ديال التدخل ديالي هذا النهار اللي هما مرض الصرع، وبيان سور كون فا ادابتي اون فونكسيون ديال لي كيسيون اللي غادي نتلقى منكم ان شاء الله. لا دوزيام الشق او لا دوزيام بارتي ديال التدخل ديالي il vise les enfants اللي عندهم اعاقه جسديه، واللي هما الاطفال اللي تنسميهم سورتو الاطفال اللي تنسميهم لي زانفيرم موتور سيريبرو او لا معنى اشمل اللي عندهم الشلل الدماغي. الوغ هاد الاطفال اللي عندهم هاد الشلل الدماغي هما اطفال اللي عندهم واحد الاصابه والنيفو ديال الخلايا اللي تتحكموا لنا في لا فونكسيون موتريس يعني العمل الحركي ديال الدماغ، مما يؤدي التاثير على الوظائف الحركيه عند الطفل ويؤدي الى اعاقه. هذه الاعاقه هذه الدرجات ديالها تكون مختلفه وتتمشي لنا من اعاقه اللي هي بسيطه جدا الى اعاقه اللي هي تكون سيفير دونك عميقه. الدرجه ديال الاعاقه يمكننا اون بو لا ديفينير، يمكننا نعرفوها ب لو دوغري ديال لا ديبوندونس ديال لونفون. بلوس هاد لونفون هذا الي ديبوندون بلوس هو يعني تعتمد على الناس الاخرين في الحياه ديالو ديال كل نهار، في الوظائف ديالو ديال كل نهار، بلوس الاعاقه تكون زايده. الوغ هاد الاطفال هادو عندهم بزاف ديال الخصائص سورتو كيف ما قلنا في الازمه ديال هاد الكورونا فيروس. الاطفال اللي تكون عندهم الاعاقه الجسديه نتيجه على شلل دماغي تكون عندهم اعاقه حركيه بوحدها او لا تقد تكون عندهم اعاقه اللي هي مرافقه
بتأثير على الوظائف يعني الكوغنيتيف، على الوظائف ديال الذكاء، على الوظائف ديال الكلام، على الوظائف الحسيه. دونك ça veut dire على العينين، على السمع، et donc على التواصل، على الذكاء، على الفهم. فهاد الاطفال هادو يعني غالبا على حسب الدرجه ديال الاعاقه ديالهم تيكون عندهم مشاكل اخرى، يعني تيقد يكون عندهم مشاكل اورثوبيديك او نيفو ديال السلسول ديالهم، تيكون عندهم تشوهات اورثوبيديك تنخص بها سورتو تشوهات على المستوى العمود الفقري. دونك نوتامون التشوه الاكثر اللي تنشوفوه عندهم اللي هو لا سكوليوز، دونك او نيفو ديال السلسول ديالو، واللي تعطينا يعني واحد المضاعفات اللي تنخافوا منهم بزاف على المستوى ديال الجهاز التنفسي. دونك ملي تكون عندي داك لا سكوليوز تعطيني واحد التشوه او نيفو ديال العمود الفقري اللي تعطينا اون فورم ان اس. اي لو فات بان تيكون عندنا تشوه او نيفو ديال العمود الفقري فتيكون عندنا دي زون في القفص، دونك ça veut dire que تيكون عندنا تشوه دو فاصون انديريكت في القفص الصدري وفي المحتوى ديال القفص الصدري اللي هما الرئتين. اي دونك الرئتين تيكونوا عندي فيهم بعض لي ريجون، يعني بعض المناطق اللي ما تكونش التهويه ديالهم كيف ما خصها تكون، سكي في كو لو دريناج ديال هاد البلايص هادو في لي بومون ما تيكونش كيف ما خصو يكون. ça veut dire شنو؟ ça veut dire بانه داك الانتاج ديال داك المخاط او لو ميوكوس اللي تيكون عندنا او نيفو ديال دونك لي سيلول سيليير، الخلايا اللي عندنا او نيفو ديال لو بومون ما تيخرجناش كيف ما خصو يكون. اي دونك دوكو تيتاكومولا تيستاغنا في هذوك البلايص ديال لو بومون. اي دايوغ تنعرفوا بان عند هاد الاطفال هادو تيكون عندنا بزاف ديال التعفنات التنفسيه، يعني وتتقاسوا بحالات ديال البرد اللي تيكونوا شويه قاصحين. الوغ زياده على هذا هاد الاطفال هادو عندهم الخصوصيات انه جينيرالمون دونك ما تيتحركوش كيف ما خصهم يتحركوا. حنا تنعرفوا بانه الصلابه ديال العظام ديبون بيان سور وليطا ديال العضلات وديال الجهاز يعني المسكولو سكوليتيك، يعني ما بين العضلات والعظام سا ديبون دو يعني دو الحركه ديال هاد الاطفال هادو كل نهار. اي كي دي سا دي بانه ما تكونش عندنا واحد لا فيكساسيون اللي هي مزيانه ديال لو كالسيوم او نيفو ديال العظام، و ça veut dire que l'utilisation ديال لا فيتامين دي ما تكونش مزيانه. دونك هما اطفال اللي تيكون عندهم جينيرالمون واحد لو طو ديال لا فيتامين دي اللي هو ناقص، اي سكي في كو حنا عارفين لو رول كلي ديال لا فيتامين دي في المناعه. الفات بان هاد الاطفال هادو ما تيتحركوش جينيرالمون تيكون عندهم واحد الضمور او نيفو ديال العضلات، et ce qui fait que généralement c'est des enfants la plupart des cas surtout plus bien sûr l'handicap là تيكون عندهم تيدوزوا النهار في une position اللي هي allongée، ce qui fait que يعني le reflux gastro-œsophagien يعني داك الرجوع ديال المحتوى ديال المعده au niveau ديال l'œsophage تيكون طالع. Et donc ce qui fait c'est des enfants اللي تيديروا souvent des micro-inhalations، يعني داك المحتوى ديال المعده اللي تيدوزوهم au niveau ديال l'œsophage au niveau ديال لا تراشي، دونك au niveau ديال المسالك التنفسيه وتعطيهم تعفنات. ايضا هما اطفال اللي تيكون عندهم مشاكل au niveau ديال لا سفير اوروفاسيال، دونك سورتو au niveau ديال لي موسكل اللي تيستعملوا في العمليه ديال المضغ في العمليه ديال البلع. اي دونك يعني اطفال اللي تيكون عندهم ils n'ont pas une bonne mastication et généralement تيديروا لنا دي فوس روت اللي تيزيدوا لنا مشاكل au niveau ديال التعفنات. اوسي هاد لي زونفون هادو بيسكو لا ماستيكاسيون ديالهم تتكون ثقيله بزاف و دو موفيز كاليتي، ف يعني وتيكونوا تري ديبوندون من هذاك الانسان اللي تيوكلهم. دونك لا نوسيون ديال الشبع ولا نوسيون ديال الجوع تتكون ديبوندونت دو on va dire de l'appréciation ديال داك المرافق ديال هذوك الاطفال، زياده على الوقت اللي تياخذوه او نيفو ديال الاكل والطريقه ديال المضغ اللي ما تكونش مزيانه. هذا عند الاطفال اللي تيقدروا يمضغوا، فهاد الشيء كاع كامل تيخليهم انهم معرضين لا دينوتريسيون. سي دي زونفون اللي كي سون جينيرالمون دينوتري.
زياده على هادشي مشاكل او نيفو ديال الجهاز الهضمي. دونك الجهاز الهضمي تيكون عندهم مشاكل ديال القبض. دونك بلوزيور بروبليم qui fait que effectivement هاد الاطفال هادو معرضين ودابا داخلين في الاطار ديال الناس اللي هما معرضين انهم لا قدر الله سيل اونتر اون كونتاكت مع لو كورونا فيروس انهم يديروا دي فورم اللي هما سيفير ديال هاد لا مالادي لانهم تيتعتبروا immuno déprimés et تيتعتبروا من الناس اللي عندهم مشاكل تنفسيه اللي هما كرونيك. هذه لا بروميير بارتيكولاريتي ديال هاد لي زانفون هادو. لا دوزيام بارتيكولاريتي ديال هاد لي زانفون بما انهم عندهم اعاقه وبما انهم يسون ديبوندون دي زوتر بيرسون وحنا عارفين في اطار هاد الظرفيه هذه بانه بارابور لو كورونا فيروس puisque فيروس مستجد وبيسكو ما كاينش حاليا دواء وبيسكو لو فاكسان مازال يعني باقي الوقت قبل ما يديفلوبا فلي جيست باريير يعني الحركات اللي تيخليونا او اللي تيديروا لنا الحاجز ما بيننا وما بين اننا ندخلوا اون كونتاكت مع لو كورونا فيروس تيلعبوا واحد الدور محوري. فاذا كنا حنا ديجا حنا بيدنا عندنا دو مال خصنا ديما نكونوا كونسونطري باش نقدروا نديروا هاد لي جيست باريير اللي ما فيها باس اننا نذكروا بهم. لي جيست باريير اللي هما بيان سور انه بيسكو تنعرفوا بانه هذا لو كورونا فيروس تنتقل عبر يعني داك الرذاذ عبر القطرات اللي تيقدر ينتجهم واحد اللي هو حامل الكورونا فيروس. دونك سا فو دير يعني في اطار الهضره مي سورتو في اطار الكحه اولا في اطار العطس. دونك ديما داك خصني نبقى مينيموم 1 متر بيني وبين هذاك الشخص اللي قدامي. خصني يعني بالنسبه للشخص اللي عارف راسو بانه بوسيبلمون اتان او اللي تيكحب وتيعطس بيان سور ديما دونك تنعطس في لو كود ديالي. جو بورت لو ماسك باش نبروتيجي راسي وباش نبروتيجي ديك لا بيرسون اللي مقابله معايا. اي بيان سور ليجين لي ميزور ايجينيك يعني دائما بيسكو لا لانفيكسيون تتكون جينيرالمون مانيبورتي يعني مهزوزه باليد من المحيط ديالي. اي دونك دائما نغسل اليد بالماء والصابون من الاحسن لانه تيحافظ لينا على لا فلور اللي عندي او نيفو ديال لابو. الا ما قديتش اولا كنت على برا دونك لو جيل هيدرو الكوليك بوندون واحد لا بيريود ديال ما بين 20 حتى 40 ثانيه بما ينشف لي لو جيل هيدرو الكوليك او نيفو ديال لي مان ديالي. دونك ديما نغسل اليدين وديما نتفادى داك لو جيست اللي هو جينيرالمون ما تنفكروش فيه دو بورتي لا مان الا قصت شي حاجه فيغ عينيا فيغ نيفي اولا فيغ الفم ديالي لان هادو هما المداخل ديال لو فيروس للذات. دونك اي بيان سور ما ندخلش نحاول يعني انني ما ندخلش معايا لو فيروس للدار. دونك بيان سور الصباط يبقى على برا اولا يتحط في خرقه اللي يكون فيها لو جافيل. حوايج اللي دخلتهم للدار تنايريهم الا تقديت شي تقديه يا اما بالماء والخل بوندون 15 مينوت اولا من الاحسن لا سوليوشن جافيليزي اللي هي قدر ديال جافيل مع 4 الاقدار بلوتو ديال الماء. دونك اون دوز دو جافيل اي 4 دوز دو اي تنغسل بهم الاشياء اللي دخلت افون دو لي ستوكي. الحوايج ديالي تنديرهم يتايراو اولا من الاحسن انهم يتغسلوا في درجه ديال الحراره ديال 70 دوغري. دونك تو سا سي دي جيست باريير اللي بور مو بروتيجي انا. الوغ بيسكو عندي واحد الطفل اللي هو في الدار اللي هو ديبوندون مني الي ديبوندون اي جينيرالمون تيكون عنده اعاقه جسديه بلوز او موان مرافقه باعاقه ذهنيه. دونك هذا الوليد هذا الي كومبليتمون ديبوندون دو موا في هاد لي جيست باريير اللي خصني ندير. دونك الا ما si moi je ne propose pas et si moi je ne sais pas faire de gestes barrières لهاد الاطفال هادو فتنعرضهم لخطر الاصابه ديال الكورونا فيروس. الوغ نجاوب على الاسئله. علي دو رابا alors mon enfant est épileptique sous traitement depuis 3 ans. Je dois revoir son médecin pour commencer l'arrêt du médicament. Est-ce que c'est le bon moment? alors هاد السؤال هذا alors c'est le bon moment dans le sens où يعني la question ديال c'est le bon moment كيف ما قلنا دابا الاطفال اللي عندهم مرض الصرع s'ils ont une épilepsie اللي هي كونترولي تتعتبروا بحالهم بحال الاطفال اللي هما يعني عندهم المناعه عاديه. دونك اسكو سي لو بون مومون سا ديبون. نقدروا هذا السؤال هذا نقدروا نقسموه لدو كاتيجوري. الاولى هو انه مادام الطبيب ديالك قالك بانه اون بو اريتي لو ميديكامون دونك الطبيب ديالك عارف بانه سي اون ابيليبسي كي كونترولي اي بيان سور il va commencer à baisser
لو ميديكامون نظرا يعني لا ناتور ديال الصرع اللي عند الطفل ديالك، نظرا للتحكم في مرض الصرع، نظرا ايضا يعني المعطيات ديال التخطيط الكهربائي للدماغ. الوغ اسكو سي لو بون مومون، اسكو يمكن لي نخرج ولدي من الدار ونديه عند الطبيب باش نقد نشوفو؟ وي بوركوا با، لانه الا درت لي جيست بارير ولا خرجت ولدي بلو ماسك ديالو، اي سورتو كو العيادات الطبيه الان ملزمه انها دير معايير اخرى في لي كونسلطاسيون ديالها، بحيث انه تتخادوا لي جون با رونديفو اي اون ايسي انه اون ايفيت ما يكونوش اكثر من دو بيرسون في لا سال داتونت افيك دي ميزور ديال ليجين كي سون tout à fait correct. Donc bien sûr c'est le bon moment. Je vous invite à contacter الطبيب ديالك pour discuter justement ديال la faisabilité de la chose, mais je ne vois pas pourquoi ما غاديش يكون هذا هو le bon moment. Voilà. Alors سؤال آخر من عند ليلى دو قنيطرة. Alors mon enfant souffre de paralysie cérébrale et on a dû arrêter toutes ses rééducations depuis le confinement. Que me conseillez-vous? Bon, alors malheureusement c'est le cas pour plusieurs enfants اللي عندهم ترويض، que ce soit les enfants اللي عندهم الإعاقة الجسدية أو que ce soit les enfants اللي عندهم مشاكل au niveau ديال التعلم الدراسي. Avec le confinement, عدة عيادات ديال الترويض elles ont dû fermer leurs portes et ça c'est louable لأنه داخل في إطار التعليمات ديال وزارة الصحة من أجل الحد من نقل الكورونا فيروس في la population. Ceci étant dit, ملي تيكون عندي الطفل عنده الإعاقة الجسدية في الدار، أول حاجة عندي يعني لو تشالنج اللي عندي au niveau ديال لا ميزون، اولا هو انه il faut que je continue، خصني نكمل انني نموبيليزي لي زارتيكولاسيون ديالو. الوغ ملي تيكون عندي لو او الاعاقه ديال الطفل اللي هي قليله فماشي مشكل، دائما يمكن لي نعطي سورتو الا كانت عندي اون مونوباريزي يمكن لي نعطي للطفل ديالي اون بال او ان بالون اللي يقدي بور موبيليزي لو ممبر ديالو. ليسونسيال سي كوا؟ ليسونسيال هو بانه لي زارتيكولاسيون ديال يعني كل مفصل ديال الطفل ديالي يكون سوليسيتي كل نهار، نحاول كل نهار انني نسوليسيتي لي زارتيكولاسيون ديالو. دونك يمكن لي نخدم معاه انا بيدي. بيان سور الاباء تبارك الله عليهم يسون تري اتونتيف لي موفمون اللي تيديروهم سورتو لي كيني المروضين في العيادات ديالهم. اي جينيرالمون في الاول تنبداو تنخدموا دي موفمون ديال التهيئه ديال العضلات. دونك يمكن لي في الاول ندير اون بوزيسيون نوتر ديال الطفل على ان بلان ونسخن يعني لي زارتيكولاسيون دو فاصون اسكو نطلع لاسوبليسمون ديالو ونبدا نخدم الموبيليزي حركه بحركه دو فاصون باسيف، يعني انا اللي تنحرك الحركات ديال الطفل ديالي، ومن بعد دو فاصون اكتيف ستادير كو جو دوموند للطفل ديالي انه يدير يعني حركات اللي هما سور اوردر، بحيث انني نطلب منه مثلا انه يقبض الكره، انه يالتيرني ما بين يعني لي دوا ديالو، الاصابع ديالو، ديالو انني نحطو سور ان بالون بور كيل سو ريدريس. بيان سور هادشي كاع كامل اللي تنقولو ديبون دو لا بروفوندور ديال الاعاقه. كاينين اطفال كيف ما قلت اللي عندهم جوست شلل اللي هو جزئي دونك اون باريزي، وكاينين اطفال اللي عندهم شلل اللي هو عميق دونك اون بارابليجي او لا اون بليجي، سواء ديال ان سول ممبر او لا دو دو ممبر يعني او لا ديال لي 4 ممبر. Mais l'essentiel, ou le mot d'ordre, c'est que les articulations elles doivent être sollicitées chaque jour. Pour justement maintenir la spasticité ديالو، لأنني خصني نحارب ما أمكن ce qu'on appelle بالدارجة التشكريف، ما خصش العضلات يتشكرفوا، لهذا فأنا خصني نخدم معاه chaque jour. ثاني حاجة il faut le solliciter et il faut le stimuler sur le plan psychomoteur. دونك دائما نبروبوزي للوليدات ديالي العاب يا اما سمعيه بصريه. جو بو ميدي دو تابلت لانه لو دوغري داتيرونس ديال الاطفال لي سوبور ميديا تيكون اكثر من لي دوغري داتيرونس اللي هم دي سوبور كولوري او لا سور بابي. دونك يمكن لي نستعن بلي تابلت الا كانوا عندي في الدار في هذه الحاله هذه. دونك توجور كونتينيي في الدار لا ستيمولاسيون. اوتر شوز اغلبيه ديال المروضين تيقترحوا سوا دي سويفي بار سكايب او لا دي سويفي بار تليفون او لا بار واتساب فيديو. يمكن لكم تشوفوا مع المروض ديالكم هاد
la particularité dialo. Le fait que l'enfant ne sorte pas, ne fasse pas ses rééducations, surtout il a une verticalisage au niveau de la compliance thoracique et donc au niveau du drainage respiratoire. Donc l'hygiène de la sphère ORL, il faut essayer de déboucher l'hygiène. Le drainage respiratoire de l'enfant, n'hésitez pas à le faire. Et au niveau de la une bonne prise en charge, une alimentation bien équilibrée, pour qu'on diminue l'inconfort il va être moins sollicité qu'avant قبل فاش كان تيخرج اما تيمشي للجمعيه ديالو او لا تيمشي للريéducation ديالو de façon régulière. Alors, autre question, Hamid de Fès qui me pose est-ce que le confinement et le fait d'avoir tout le monde à la maison tout le temps augmente les risques de faire des crises? Alors, je ne vois pas de relation, mais le confinement et le fait de faire des crises, à part dans le cas où le coronavirus et que l'enfant, la qadar Allah, le coronavirus, dans l'a'rad dialo كيفما قلنا هما donc la fièvre et donc le risque de crise تطلع. Parfois تطلع لنا le risque ou l'occurrence ديال les crises de façon كما نقولوا subjective كيفما تيطرا عند العائلات في الحالات ديال العطل في العائلات تيكونوا كلهم مجموعين مثلا في une chambre d'hôtel او لا تكون العائله مجموعه donc les parents ils font plus attention à l'enfant et des choses qui peuvent passer inaperçues في الحياه العاديه تيقدروا يبانوا لهم surtout des petits gestes اللي تنسميهم القفزات ديال العضلات او les myoclonies donc تيقدر يكون عندنا une fausse impression d'augmentation ديال les crises mais le fait qu'on soit confiné au contraire تقدر يعطيني une meilleure observance ديال le traitement اللي هو مهم جدا جدا يعني خص الدواء يتعطى في الوقت وبطريقه اللي هي منتظمه et une meilleure observation de l'enfant pour détecter بعض المشاكل اللي يمكننا نروبورتيها للطبيب de façon اللي تكون précoce et donc يعني التدخل ديال الطبيب تيكون مبكر باش نقدروا نتحكموا في المشكل اللي تيقدر يتعرض له الطفل. Alors سؤال آخر est-ce que vous conseillez une alimentation spéciale pour augmenter l'immunité de mon enfant IMC? Et c'est Khadija de Tanger qui demande ça. Alors, est-ce que je conseille une alimentation spéciale par rapport à l'immunité? Ce que je conseille aux parents généralement c'est déjà l'enfant ياخد الكفايه ديالو ديال الاكل اللي خصو ياخد. alors كيف ما قلت قبيله فسورتو الاطفال اللي تكون عندهم واحد الاعاقه اللي هي شويه عميقه ما تعرفوش يعبروا على الجوع ديالهم بطريقه اللي هي واضحه وسورتو على لا ساسيتي ديالهم بطريقه واضحه. دونك سكي في كو ليستيماسيون ديال الجوع ولا ساسيتي ديبون دو هذاك الانسان اللي تيكون مرافق لهاد الاطفال هادو هو اللي تنظم لهم لا كونتيتي تنظم لهم الاوقات ديال الاكل. دونك الماكله ديالي خصها تكون لا بلوز ايكيليبري بوسيبل يعني الطفل خصو ياخذ الاحتياجات ديالو او نيفو ديال البروتيين. لابور بروتييك عند الاطفال اللي عندهم الاعاقه الجسديه مهم جدا جدا سورتو عند لي زانفون اللي عندهم لا فورم سباستيك اللي تيكونوا مشكرفين كاملين لانه الميتابوليزم ديالهم تيكون تري تري سوليسيتي دونك تيحرقوا تري تري رابيدمون مقارنه بالاطفال اللي تيكونوا مرخيين هذوك ما تحتاجوش ان ابور كالوريك اللي تيكون طالع. دونك بلوس الطفل اللي تيكون مشكرف بلوس تيحرق بزاف اي دونك بلوس لابور كالوريك خصو يكون طالع سورتو ان ماتير دو بروتيين. دونك خصو ياخذ لابار ديالو ديال لي بروتيين خصو ياخذ لابار ديالو ديال لي غلوسيد وخصو ياخذ لابار ديالو ديال لي ليبيد في النهار. دونك يكون في شاك روبا دونك خص يكونوا لي روبا يكونوا بيان ايكيليبري. Il faut veiller à ce que l'enfant يكون عنده un bon statut de la vitamine D. Donc la vitamine D اللي تلقاوها surtout في الزيوت او الاسماك اللي تكون donc les poissons qui sont riches et surtout et les oléagineux donc تكون عندنا un bon apport. Et il faut voir مع الاخصائي اللي متبع الطفل يعني على الاقل مره في السنه اننا نشوفوا لو ستاتيو ديال لا فيتامين دي. اكسبوزي الطفل بزاف للشمس
على الاقل واحد 15 دقيقه في النهار، مأريين له اليد ديال يعني الايدي ديالو لي دو مونبر سوبيريور حتى لو كود اي لي دو مونبر انفيريور حتى لجهه الركبه، باش نقد نفيكسي باش نقد نستافد من لا فيتامين دي، وتكون من الاشعه ديال الشمس تكون عندي واحد العمليه ديال التمثيل وديال التركيب ديال لا فيتامين دي، ونستافد من لي زابور ديال الكالسيوم اللي تكون عندي من لاليمونطاسيون ديالي، على ود يكون عندي واحد لا سونتي ديال العظام وديال لو سيستيم musculo-squelettique. Donc voilà, donc généralement c'est ça. L'enfant خص تكون عندي une alimentation اللي هي équilibrée، اللي هي فيها un bon apport au niveau ديال la vitamine D، اللي فيها un bon apport au niveau ديال le calcium، اللي فيها واحد لابور ديال لي فيبر بحيث انه نتفادى ما امكن القبط عند الطفل، وان بون ابور هيدريك باش جوستومون نعاون لا موتيليتي انتستينال ونيفيتي القبط عند الطفل اللي تقدر يعطيني يعني un très grand inconfort. Généralement c'est ça, on ne demande pas vraiment une alimentation spéciale pour l'enfant يعني اللي عنده une IMC. Le plus important justement هو انه نحدو ce qu'on appelle les comorbidités و contrôler les comorbidités اللي كيف ما هضرنا عليهم surtout au niveau ديال la région respiratoire. Donc ديما الطفل نحاول نتفادى انني نخليه اون ديكوبيتيس دورسال انه يبقى ناعس، نحاول نخليه شويه جالس الا ما كانش عندي لو كورسي ديالي الكورسي سياج، او لا ما كانش نحتاجو نخليه جالس ما امكن، لانه سا اميليور l'ampliance thoracique et donc ça améliore le drainage respiratoire. اي نتحكم في لي كوموربيديتي اللي هما يقدروا يكونوا جوستومون مرض الصرع، الاطفال اللي هما ما تيتحركوش بزاف تيقدروا يكون عندهم ان سوربوا اي دونك تيعرضهم لان غران ريسك ديال لو ديابيت. دونك سي سا كي في او كي كومبرومي ليمونيتي ديال لونفون. اي في هاد الظرفيه كيف ما قلنا نحاولوا ما امكن اننا نحترموا لي جيست بارير باش ما نكونش انا اللي تنعتني بهذا الطفل عامل في انني نقلت له لو كورونا فيروس. Alors, autre question, petit Sam de Kazan. Est-ce qu'il y a un risque de rupture des médicaments antiépileptiques pendant cette période? Alors écoutez, il n'y a pas de rapport officiel clair qu'il y aura éventuellement une rupture des antiépileptiques. Donc a priori, alhamdoulilah, tout est rassurant. Au niveau du marché marocain en tout cas, pour le moment il n'y a pas eu de notification في هذا الإطار هذا. Le seul souci هما عند الأطفال اللي تيكونوا عندهم أدوية اللي تيجيو من برا. Là il faut faire très attention. Alors يعني à mon propre niveau avec les parents اللي تيجيبوا des médicaments من على برا اللي ما كاينينش في المغرب, on a pu se les procurer par voie postale. Alors j'ai pas envie de dire l'organisme, mais je pense qu'il est connu. Voilà, donc on a pu se procurer ça, même la pandémie coronavirus. Maintenant, si on ne peut pas se procurer ça, mais j'invite les parents à يحاولوا يدخلوا قبل وأنه يسولوا قبل على هذه القضية هذه. يعني est-ce qu'ils peuvent ramener les médicaments من على برا via justement la poste. إلا ما كانش يمكن لهم, ils doivent prendre contact très rapidement avec le médecin traitant ديالهم باش يقد يرمبلاسي الدواء اللي كان تيجي من على برا بدواء اللي كاين au niveau ديال le marché marocain. Donc c'est une question très intéressante et je vous remercie de l'avoir posée. Alors autre question, Ryan de El Jadida, et qui dit mon enfant de 18 mois est épileptique. Il doit faire ses rappels de vaccin. Est-ce qu'il n'y a pas de danger pour lui? Alors, les recommandations actuelles, c'est qu'il ne faut pas arrêter les vaccins à l'enfant. Maintenant, jusqu'à 18 mois, c'est des vaccins qui sont, on va dire, obligatoires et le protocole de l'enfant. Le protocole de base de l'enfant, donc il faut absolument que vous fassiez le vaccin de l'enfant d'IELC. Ça, c'est nécessaire. Après l'âge de 18 mois, généralement on peut attendre jusqu'à ce que la pandémie passe un petit peu, il n'y a pas de souci. Alors le fait que votre enfant soit épileptique,
dans l'absolu, quand on a un petit et que c'est bien équilibré, dans l'absolu, les vaccins, on les fait فالوقت ديالهم اللي خصهم يدار. كاينين حالات اللي هما اسي سبيسيال فين تيكون لونفون عندهم واحد الصرع اللي هو غير متحكم فيه très très actif, نشيط جدا, surtout au tout début du traitement dialo. Dans ce cas-là, on demande généralement aux parents de décaler les vaccins تنقدروا نتحكموا في هاد النوبات ديال الصرع. علاش؟ لانه le vaccin il peut donner une fièvre et كيما قلنا la fièvre elle peut donner une يعني تنشط لنا مرض الصرع. لهذا تنتفاداو في اغلب الاحيان اننا نديروا دونك لو فاكسان في الوقت ديال ملي تكون ليبيليبسي نشيطه. À part ça, je vous invite vivement à ce que vous alliez voir votre pédiatre ou le rappel dialo de 18 mois, qui n'en est pas d'ailleurs un rappel, c'est dans le protocole de base. Alors, autre question. Alors, Reda de Salé. Avec le confinement, l'exposition aux écrans devient encore plus prégnante. Alors, des astuces pour éviter cela. Bon, alors, oui, alors avec le confinement, l'exposition aux écrans devient plus prégnante, mais ce n'est pas une obligation. C'est-à-dire que tout dépend des règles qu'on va poser la maison. Alors, chez les enfants, en règle générale, c'est très très important de des repères à l'enfant en général, et c'est très très important pour le développement de l'enfant, pour la stabilité psychologique de l'enfant. Alors je parle sous couvert de psychologue. Et donc du coup, le fait qu'on soit confiné, comme solution de facilité, أنني نعطي la tablette de l'enfant ديالي أو le téléphone أو la التلفاز أكثر. Mais normalement, on est tout à fait capable أننا ننظموا الوقت ديال l'exposition de l'enfant aux écrans. رجع لهاد لا كيسيون هادي باش نربط العلاقه ديال لي زيكرون مع ليبيليبسي. الوغ الفكره السائده هو بانه l'exposition à l'écran يمكن لها تزيدنا من النوبات ديال الصرع. Alors ceci est vrai et faux. Alors l'exposition directe et linéaire يعني la relation اللي هي directe ما بين l'exposition les médias ou ان الطفل يدير لي une crise d'épilepsie نقصت بزاف مع هاد لي زيكرون اللي هما اكطويل لي زيكرون بلازما. لا كاباسيتي ديالهم انهم ياكتيفيو لنا الموجات او الشحنات الكهربائيه في الدماغ نقصت بزاف بارابور للتلفازات اللي كانوا قبل. Ça d'un côté. Mais ceci étant dit, l'exposition هاد les supports médias تنشطوا لنا الدماغ surtout via la lumière bleue ديال les écrans. Et généralement تيكون عندهم واحد التأثير surtout على la qualité ديال le sommeil. إلا كان خصنا نانسيستيو على شي حاجة عند الأطفال اللي عندهم مرض الصرع, je vais insister على deux choses. La première des choses هي أنهم خصهم ياخدوا دواهم في الوقت وبانتظام. ثاني حاجة, je dois respecter la qualité de sommeil ديال الطفل ديالي. Ça veut dire شنو؟ Ça veut dire que الطفل ديالي خصو يستافد من الساعات اللي كاينين قبل 10 ديال الليل, لانه سي في هذا الوقت هذا فين تيكون عندي الافرازات ديال الهرمونات ديال النمو وتيكون عندي الافرازات ديال اولا تيكون عندي لورغانيزاسيون ديال لانفورماسيون اللي عندي في الدماغ. لو فيت انه الطفل يبقى ساهر لي حتى ل 11 12 د الليل سي با بوسيبل, يعني هذيك الوقيته اللي هي مهمه بزاف في النمو ديال الطفل تنفوتوها في الليله. هذه وحده. ثاني حاجه, ça désorganise le travail de fond cérébral de l'enfant, et donc la qualité de sommeil n'est pas bonne, ce qui fait que généralement هاد الوليد هذا تتكون عنده في الصباح ce qu'on appelle une dette de sommeil اللي الا بقات ماكوموليه مع الوقت نهار من بعد نهار elle peut exposer à un risque d'activation de l'épilepsie dialo qui a été contrôlée jusqu'à maintenant, ou l'exposition à un risque ديال les crises. Donc كيفاش يمكن لي نضمن واحد لا كاليتي دو سوميل اللي هي زوينه عند الاطفال ديالي؟ تنحاولوا ما نتعرضوش على الاقل 3 السوايع قبل الوقت ديال النعاس للاشعه ديال لي سوبور ميديا. دونك ça veut dire تلفازه, téléphone et la tablette. Et donc d'où justement l'importance انني ندير واحد لا روتين.
Donc le fait qu'on soit confiné, c'est un moment de partage, c'est un moment fin, on va avoir plus de temps d'échanger avec les walidat dialna. Et les walidat dialna, ils auront plus de temps d'échanger avec nous, de redécouvrir les jeux de société, de redécouvrir le fait de papoter autour de la table le dîner ou le déjeuner. Et donc l'exposition de la télé, elle reste toujours sujette justement aux règles qui sont établies au niveau de la maison. Voilà. Alors, autre question. Alors, Abdelkader Seyhi, alors il me dit, par rapport, je pense, à son enfant, lorsqu'elle joue avec une poupée, elle serre les pieds les uns contre les autres, est-il normal? Oui, le développement de l'enfant, on peut avoir ça, et c'est يعني مرحلة من مراحل التطور ديال la sexualité de l'enfant. Et généralement, les parents, ils sont effarés quand ils voient هذا المنظر هذا, et ils culpabilisent, mais non, il faut surtout pas culpabiliser. Juste تشغل الطفل ديالك على هذا le jeu هذا justement qu'elle fait. Et surtout, il ne faut pas la culpabiliser. C'est داخل في الإطار ديال التطور ديال la sexualité normale de l'enfant. Généralement, effectivement, on reçoit les parents qui sont un petit peu inquiets et qui يقدروا يخلطوا هاد الحركات اللي تكونوا généralement rythmées ديال الطفل. وجينيرالمون مرافقين بواحد لا سوور, بواحد التعرق وواحد السخونيه, et généralement ils semblent absents في هاد اللحظات هادو. Ils peuvent les confondre avec des crises d'épilepsie. C'est possible, on peut avoir ça, mais في الأغلبية الأحيان ستكون داخلة في إطار ديال la maturation sexuelle de l'enfant, comme que ce soit البنت أو الولد. Et donc du coup, moi ce que je demande aux parents, bien sûr, avoir éliminé une origine organique, عضوية. Dès qu'on y fait le cadre, il ne faut surtout pas les culpabiliser, c'est quelque chose qui va passer. Voilà. Alors, autre question, donc de Si Mohamed de Oujda. Comment présenter le confinement à un enfant épileptique handicapé sans trop en faire, sans que le virus le hante, et faut-il lui en parler d'ailleurs? Alors, je pense que la question elle a été traitée à un autre live, je pense, précédent. Mais même فيها باس اننا نعاودوا نهضروا عليها. Avec les enfants, quel que soit le degré de l'handicap ديالهم ولا la maladie ديالهم, il faut leur parler des mots اللي هما très simples, des mots اللي غادي يقدروا يفهموهم, et de façon directe. Voilà. Il faut expliquer l'enfant بالقدر الفهم ديالو. يعني الا كانت عنده اعاقه جسديه او الا كان ابيليبتيك ما عندوش اعاقه ذهنيه, on va lui expliquer en disant بان كاينين واحد الميكروبات او واحد الفيروسات اللي كاينين تيدوروا, اي حنا باش ما نتعرضوش ليهم وباش ما نطيحوش في مشاكل خصنا نبقاو جالسين في الدار, لانه الا تعرضنا ليهم غادي نمرضوا. فوالا, وغادي يديونا للسبيطار ايتترا. il faut être direct. et حاليا هذا هو لو شوا اللي عندنا. وبهاد الا درنا هاد لو كونفينمون هذا والا بقينا في الدار فغادي نحميو راسنا من هاد الفيروس هذا. الا كان الطفل عنده يعني عنده اعاقه ذهنيه فغادي نشرح له بالطريقه اللي قد يفهم, سواء غادي نهضر له كان تيخاف مثلا جو سي با من ان جوي, او كان تيخاف من شي حيوان ولا شي حاجه اللي تيخاف منها, ان توكا اللي بور لوي elle n'est pas bonne, او لا تتمثل له شي حاجه اللي هي elle n'est pas bien. غادي نمثل له داك لو فيروس اللي كاين على برا بالاسم ديال هذيك الحاجه اللي تتخلعو, او اللي بور لوي ne représente pas quelque chose qui va, يعني شي حاجه اللي هي خايبه. غادي نقول له بانه كاينه واحد الحاجه اللي تتشبه لهذيك الحاجه, مثلا جو با جو دي نيمبورط كوا لا بوبي ولا لو شيان ولا, اي باش حنا نحميو راسنا منها غادي نبقاو في واحد بوندون واحد الوقت
هنا في الدار، وهذا الشيء علاش ما مشيتيش للمدرسه ديالك او علاش ما مشيتيش للجمعيه ديالك بالقدر ديال الفهم ديال لونفون. وهذا الشيء تيحيني للضروره ديال اننا نخليو عند هاد الاطفال هادو دي روتين. هاد الطفل هذا اللي كان معاق جسديا وكان تيمشي كوميم ليكول ديالو او كان تيمشي لاسوسياسيون ديالو، لو فات بانه ما نفيقوش في الوقت اللي كان هو موالف تيدير، ما نلبسوش، ما نحركوش كيف ما كان تينوض، يعني تيدير في الحياه العاديه ديالو، فافير شي لوي واحد ليطا دو ستريس اللي تيقد يعبر عليه دوطخ مانيفيستاسيون. يعني تيقد يكون حركي بزاف، تيقد يكون اجيتي بزاف، تيقد يكون معصب بزاف، يقد ما يبغيش ياكل لي. دونك سي تري امبورطون عند هاد الاطفال هادو انني نخلي لهم لا روتين ديالهم tout en leur expliquant بانه راه ما غاديش نخرجوا، لانه جوستومون كاينه ديك الحاجه اللي هي ما مزياناش على برا، وفي هذه المرحله هذه خصنا نبقاو في الدار باش نقدروا نتفاداو هذيك الحاجه اللي كاينه باش ما تصيبناش. فوالا. Et pour maintenir une routine, bien sûr, c'est très important d'organiser les espaces de travail. يعني الا كنت غادي ندير لولدي الترويض ديالو، دونك عندي واحد لو بون ولا واحد السداري غادي ندير معاه الترويض ديالو، البلاصه اللي غادي ياكل فيها غادي ياكل فيها، البلاصه اللي غادي يدير فيها لي دوفوار ديالو تكون بيان بريسيز دو فاصون اسكو لونفون يعرف راسو بانه راه عنده واحد النهار اللي هو منظم. كان لونفون ديالي تيخدم غير بلي بيكتوغرام، نخدم معاه بلي بيكتوغرام بالتصاور. دونك سي تري امبورطون دو غاردي هذيك لا روتين لونفون جوستومون باش ما نحطوش في ان ايتا دو ستريس اللي غالبا تيكون كبر من ليتا دو ستريس الا شرحت له شنو كاين على برا. تري امبورطون اوسي دو نتحكموا حنا في لو ستريس ديالنا، لانه لي زانفون اللي عندهم الاعاقه الجسديه ميم مرافقه بالاعاقه الذهنيه تيكون عندهم واحد لو دوغري دو سنسيبيليتي اللي تيحسوا بداك لو ستريس ديال لي بارون ديالهم. اي دونك حنا اون لور كومونيك لو ستريس ديالنا. دونك حنا ديجا المرافقين ديالنا خصنا نتحكموا في لو ستريس ديالنا من نتعاملوا مع هذوك الوليدات. Alors autre question, Fatima de Marrakech, alors l'interaction avec les amis et les copains est un axe important de développement. Y a-t-il un effet négatif au fait de suspendre cela pendant quelque temps? Oui, alors c'est sûr que le développement psychomoteur, ou le développement cognitif, ou le développement social de l'enfant, le développement psychologique ديال الطفل مهم بزاف l'interaction مع les amis مع المحيط ديالو. Maintenant l'effet nocif يمكننا نحدو منه جوستومون بوسائل التواصل الاجتماعي. يعني الاطفال دابا يمكن لهم يهضروا في التليفون، يمكن لهم يديروا دي زابيل فيديو مع الوليدات الاخرين. ليسونسيال هو اننا نوضحوا لهم الاطار اللي كاينه فيه علاش بقينا في الدار، وعلاش ما بقيناش مشينا للمدرسه، علاش ما بقيناش مشينا للجمعيه ديالنا، علاش ما بقيناش نزاولوا النشاطات ديالنا لي زاكتيفيتي باراسكولير. نشرح لهم كيف ما قلت في الاجابه ديالي على لا كيسيون بريسيدونت، نشرح لهم بكلمات اللي هما مباشرين وواضحين وديريكت وعلى المستوى ديال الفهم ديالهم، الاطار اللي دابا حنا فيه حاليا، ونخليهم نعطيهم لو طون ديالهم فين ils vont communiquer مع لي كوبان ديالهم، و يمكن لهم ييفاكويو جوستومون داك لو ستريس ديالهم من لو فيت دو ريستي او نيفو ديال لا ميزون. دونك لو فيت بانه ما كاينش التقاء جسدي، يعني ما تنطلقاوش دو فاصون ديريكت على برا، ما تيمنعش باننا نستافدوا من وسائل التواصل الاجتماعي نوتامون لي زابيل فيديو في يعني لو كونتاكت ديال هاد الوليدات هادو مع لي زوطخ زونفون. Maintenant c'est vrai les enfants اللي تيكون عندهم ان اج اللي هو قليل، يعني la petite enfance, les enfants اللي كانوا تيمشيو لا كريش، généralement le rôle ديال la société يعني externe على الدار ما عندهاش نفس الدور، يعني ما عندهاش واحد لو رول اوسي بريبونديرون في التطور ديال الاطفال بحال الاطفال اللي عندهم العمر on va dire scolaire, donc c'est-à-dire l'âge de 5-6 ans فما فوق. فبالعكس c'est des enfants qui sont épanouis في هذا الوقت هذا دو كونفينمون، لانهم مع والديهم، لانهم مع خوتهم، ils sont entourés, ils sont généralement المحور ديال الدار. Donc pour eux هادو الوليدات هادو généralement il y a absolument pas de problème. Alors autre question de Adam. Adam, alors سلام دكتورة، دواء الصرع يسبب في النسيان.
Alors, ça c'est une bonne question. Et c'est une question اللي غادي نقولوا entre préjugés, entre vérité et préjugés. Ça veut dire شنو؟ Alors, كاين عندنا بزاف ديال لي جينيراسيون au niveau ديال الادويه ديال الصرع. كانوا عندنا دي جينيراسيون اللي هما انسيان اللي افكتيفمون كان عندهم بزاف ديال التفاعلات مع التطور الدماغي والتطور الذهني اون فادير يعني لو ديفلوبمون كوغنيتيف ديال الطفل. هادو كان عندهم واحد التاثير مباشر جوستومون على هذا التطور هذا على التركيز ديال الطفل وعلى لا كونسونطراسيون ديالو اي دونك تيقدر يعطيونا مشاكل او نيفو ديال الذاكره ديال الطفل. في لي نوفيل جينيراسيون ديال لي ميديكامون هاد الاعراض هادو الجانبيه قلال بزاف بزاف بزاف. كاينين ادويه اللي هما مستعملين بزاف حاليا اللي هما من لا نوفيل جينيراسيون ديال لي ميديكامون من لي نوفيل جينيراسيون ديال لي ميديكامون اللي تيقدروا يعطيونا مشاكل او نيفو ديال التركيز ولكن هاد الاعراض هادو تختلفوا من طفل لطفل. ثاني حاجه ما خصناش ننساو الدور ديال الصرع او لا ناتور ديال ليبيليبسي ديال الطفل في التداخل ديالها مع التطور الذهني ديال الطفل. الوغ كاينين دي زيبيليبسي كيف ما قلت في الاول جينيرالمون تيكونوا وظيفيين وفي الاغلب ديال الاحيان داخلين في الاطار ديال لي زيبيليبسي جينيتيك اللي كنا تنسميو قبل ايديوباتيك سادير ما تيكونش عندنا يعني شكلا او لا يعني عضوي على المستوى العضوي مشاكل او نيفو ديال الدماغ. سي جوست كو وصلنا لواحد العمر اللي الشحنات الكهربائيه تتزاد اي دونك تتمانيفيستا يعني كاعراض تكون عندي نوبات ديال الصرع اي دونك هادو في اغلب الاحيان ما تيكونش عندهم تاثير على التطور الذهني ديال الطفل اي دونك ما تيكونش عندهم تطور على الكلام ما تيكونش عندهم تاثير على التطور ديال الكلام على التطور ديال الذكاء وعلى التطور ديال لي كومبيتونس ترانسفيرس اللي منهم جوستومون التركيز والذاكره. لكن حنا عارفين في لا بوبولاسيون ديال هاد الاطفال اللي عندهم الصرع بطريقه غير مباشره هاد الاطفال هادو تيتعرضوا اكثر من الاطفال اللي ما عندهمش الصرع المشاكل او نيفو ديال لي فونكسيون كوغنيتيف ديالهم اللي منهم جوستومون التركيز دونك لاتونسيون الانتباه و لا ميموريزاسيون وتيكون عندهم ايضا دي شانس انهم يكون عندهم بلوس مشاكل اكثر في التعلم الدراسي. كاينين انواع ديال الصرع اللي هما تاثروا لنا دو فاسون اون فادير ديريكت مباشره على التركيز ديال الطفل على الذاكره ديال الطفل. منهم مرض السهو. مرض السهو يعني ليبيليبسي ابسونس اللي هي واحد المرض تري بينا ديال يعني سي اون ايبيليبسي بينين ديال لونفونس اللي يمكننا نتحكموا بها في الدواء ولكن هي داخله تقريبا في الاطار ديال سكون ابيل السهل الممتنع لانها افكتيف يمكننا نتحكموا فيها في الدواء ولكن هي بحد ذاتها عندها تاثير على سورتو على التركيز ديال الطفل اي دونك واخا تنتحكموا فيها تتقد تعطينا دو فاسون سكوندير مشكل او نيفو ديال التركيز مشكل او نيفو ديال الانتباه ومشكل او نيفو ديال الذاكره. دونك باش نجاوب على السؤال ديالك effectivement كاينين ادويه ديال الصرع اللي تيقدوا سورتو من لونسيان جينيراسيون اللي تيقدوا ياثروا لنا ويسببوا لنا مشاكل مباشره او نيفو ديال الذاكره عند الطفل ولكن دائما خصنا ننتبهوا لو تيران سادير واش هذا الولد هذا ديجا بعدا عنده مشكل ديال الاعاقه الذهنيه على باز اللي هي بحد ذاتها تقدر تعطينا مشاكل او نيفو ديال لا ميموريزاسيون او لا اسكو النوع ديال الصرع اللي تيصيب الطفل داخل في اطار لي زونسيفالوباتي ايبيليبتيك دونك اللي هما صرع اللي تيكون شويه صعيب واللي تيكون عنده تاثير مباشر على الذكاء ديال الطفل او لا داخل في اطار الصرع اللي معروف بانه تيكون مرافق دي كوموربيديتي يعني سورتو او نيفو ديال تاثير او نيفو ديال لي فونكسيون ترانسفيرس او لا تاثير او نيفو ديال وظائف ديال التعلم الدراسي دونك فوالا لي troubles des apprentissages scolaires avant de ربطوا directement ما بين الدواء
وما بين النسيان عند الطفل. Donc voilà, je pense que pour le moment j'ai répondu à toutes les questions. Moi j'aimerais juste rajouter avant de conclure باش نقول لكم بانه اول حاجه الاطفال اللي عندهم مرض الصرع راه بحالهم بحال الاطفال العاديين. سي دي انفون اللي خصنا نعطيهم لي شونس ديالهم كاملين او نيفو ديال التعلم او نيفو ديال ليباريسمون او نيفو ديال لا سوسيتي. الحمد لله دابا الادويه ديال الصرع متعدده والتحكم ديالنا في الصرع ولا اكثر من قبل. دونك ديك لي روسو بانه الطفل اللي عنده الصرع il va pas s'en sortir في الحياه ديالو الحمد لله سي اون ايدي كي ديباسي. دونك الاطفال بدنا نتعاملوا معاهم كيف ما بحال ما عندوش يعني كيف بحالهم بحال الاطفال الاخرين. نبغوا في هذا الوقت ديال الظرف الحاليه انني نعطي الاطفال ديالي الدواء ديالهم في الوقت، وانه الا بانت عندهم شي حاجه اللي ماشي عاديه نتصل بالاخصائي ديالهم في اسرع وقت باش التدخل يكون مبكر باش نقدروا نحكموا في النوبات. لو فيت كو يكون عندي لو كونفيونس ne veut pas dire بانني جو في كاسي لا روتين ديال الطفل، ça ne veut pas dire انني ما غاديش نخليه ينعس ويرتاح في الوقت ديالو. بالعكس هذا سي لو مومون d'établir واحد لا روتين et surtout de ne pas occulter les règles l'hygiène de vie. هادو بالنسبه لمرضى الصرع. بالنسبه للناس مرضى الصرع اللي تياخذوا دي شوز دي ميديكامون اللي يقدروا ينترفيرو مع l'immunité ديالهم il faut faire très attention عافاكم les gestes barrières pour qu'ils ne soient pas atteints. surtout الدراري اللي عندهم اللي كيبرين l'hydrocortisone. بالنسبه للاطفال اللي عندهم اعاقه جسديه راه هما كنقولوا امانه في الرقابه لهذاك الانسان او لديك العائله اللي تنتمي لها. دونك الله يعطيكم الستر في ريسبكتي لي جيست باريير، ما تدخلوا لهم لو كورونا فيروس للدار لانه سا بيتر مورتيل بور تيدخلوا في اطار الناس اللي عندهم الامراض المزمنه وي سون تري سوجيت انهم يديروا لي فورم سيفير ديال الكورونا فيروس. دي وحده. ثاني حاجه في ان نعطيهم لي ميديكامون ديالهم انه السيستيم ريسبيراتوار ديالهم il faut éviter l'encombrement respiratoire ديالهم. سي با المومون انهم يديروا لنا دي انفيكسيون. il faut veiller le confort ديال هاد الوليدات au niveau alimentaire. il faut les mobiliser. l'articulation ديالهم ما عرفتش كيفاش ندير على الاقل تحريك الباسيف، يعني نحرك لهم يديهم رجليهم توت لي زارتيكولاسيون ديالهم فاصون اسكو ليميتي لو ريسك ديال لا سباسيتي ديال التشكيل qui est dû à le manque de mobilisation. N'hésitez pas à contacter les professionnels de santé que nous avons jusqu'à maintenant pour demander conseil. Je ne pense pas que je suis concernant l'éducation, concernant les médicaments, concernant les gestes barrières à faire. Voilà. Je pense que alors il y a une question par contre. Voilà, je pense que c'est bon. J'espère que j'ai répondu aux questions ديالكم et j'espère que نتعلمت حسن الظن ديالكم. Alors je vous remercie énormément على التفاعل ديالكم et portez-vous bien, protégez-vous et الله يخلينا على خير. Merci beaucoup et au revoir.